بركات دي جي سنايب، دي جي سنايك. ربي السلامة. ويلي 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 ويلي، نغلط عاود. ويلي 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 ويلي، مشيت فيها. ويلي ويلي ويلي، الزين وهذا صفق عليا الحوت. دي جي سنايب، قلت له غير بكثر ملي كنهضر بالخف مشات لي الكلكه، مشات لي سنايك، قلت سنايب. voilà صافي. ايوا واخا كنعتذر اسيدي، كنعتذر لكم، كنعتذر لكم، غفروا لي، غفروا لي يا اخوان، سامحوني، سامحوني على هاد الغلطه، sinon ما غنمشيش للجنه. اويلي ربي السلامه. وراه اطار الضحك والنشاط. زيد وحده. دي جي سنايك، voilà. السلام عليكم الاخوان ديالنا، كي راكو دايرين؟ نهاركم مبروك الاخوان ديالي، نهاركم مبروك الى القلوب الطيبة. وين راكم القلوب الطيبة؟ ويلي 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 ويلي، زعف العرب قتلونا غير بالفتان، وقتلونا غير دار لي وفعل لي وضربني وانا ضربته وانا قتلته وهو قتلني وانا فين غادي ترقد؟ ويلي ايامك التالية فين غادي ترقد؟ عباد الله فين غادي ترقد؟ ويلي ما غتنفعك لا دنيا لا حتى حاجة. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. اش من قلوب هذه اللي مساكين يرميو غير النار، يرميو النار، يا ربي يزلعوا، يزلعوا. يخويو كيقولوا له l'essence، ويخويو هذاك كيسميو له يا ربي الزيت، الزيت يا ربي الزيت. كاين شي شياطين عندهم الزيت واعرة، اي قطرة هكذا، قطرة بحال كل يديروها في الودن، ولا يديروها في القطرة هنا، ولا اللي مرض اللي عنده شي otite ولا كذا يديروها لك بالقطره. ايوا بحال هكذا، كاين اللي عنده شي زيت واعرة واحد 5 مليلتر ولا كذا، ولا يدير غير قطرات النار تشعل في القطارات. هذوك الشياطين الكبار هذوك اللي فتنة ما بين الشعوب يا اخوان ديالي، فتنة ما بين الشعوب. اليوم جبت لكم voilà واحد الشاب جزائري jeune. شفت الفيديوهات ديالو، الفيديوهات ديالو كيدير les performances، كيدير مثلا كيدير رقصات على الاغاني، على جميع الاغاني وجميع الالوان حتى هو. وعنده القناة ديالو معروف، القناة ديالو ما عرفت كي سميتو، زكريا خليل زكريا. voilà سي زكريا راه غادي يبهرنا بديسكو مغرب، voilà غادي يبهر الناس بديسكو مغرب. يقول لهم روحوا تشوفوا، روحوا تشوفوا كيقولوا له الحركات، les steps، step by step، خطوة مور خطوة. voilà الاخوان ديالي نمشيو نشوفوا هاد ال jeune ونشطوا ونفرحوا معاه. والديسكو مغرب بطبيعة الحال دار ضجه في العالم، ديسكو voilà ديسكو كيتصنتوا له، ديسكو سنايب، سنايب اللي كيتصنتوا له دي جي معروف عالميا. نمشيو نشوفوا فين نمشيو نشوفوا ال jeune الاخوان ديالي. انا طرشق لي ال jeune هذا، كنشوف له les فيديوهات ديالو. سي زكريا ديالنا هذا شطح وردح، حتى هو كيشطح وردح. voilà من بعد هذا الفيديو، من بعد هاد المقدمة اللي درتها لكم، قبل ما نمشيو نشوفوا الفيديو ما تنساوش تابونيو وتجمجموا. هذا طلب وليس امر، ولكم واسع النظر الاخوان ديالي، ولكم لا تقدر تدعمني، تقدر ما تدعمنيش، تقدر تكرهني كيما راهم كارين، تقدر تعطيني شي تعليق ما فيه ما يصلح. voilà غير voilà راك مروكي ما نبغيكش، صافي الله يعاوني يعاونك، point final. ولكن حنا في اطار الاخوة، وفي اطار الصوالح اللي كيجمعونا حنا كشعبين، كتجمعونا هاد الثقافات ونفس الثقافات تقريبا، الاغاني. voilà خلينا بهذوك الهضرة الناقصة العيانه، خونتو ما خونتو، خونتو ما خونتو. خونا قران كريم، قران كريم والسنة عندنا جوج الصوالح اللي كتجمعنا حنا زوج، مهما كانت الثقافة، قران والسنة. الاخوان ديالي voilà. هذه البدح هذا إليكم من جديد إخوان ديالي. ننتقلوا مباشرة إلى الشاب الراقص. غادي يدير لنا واحد ال performance واعرة غادي نشوفوها هنايا إن شاء الله في مقر بالضبط. راكي تشوفوا، هي ها هو هنا راه داير لهم كيقولوا له، داير لهم هنايا النشاط، ها هو شاط. يا سيدي، ايوا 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 يا ديسكو مغرب. ايوا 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 الاخوان ديالي، ايوا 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 اي اي ايوا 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 ابن عمي في الركات. دي جي سنايب، دي جي سنايك. والله ربي السلامة. ويلي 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 ويلي، نغلط عاود. ويلي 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 ويلي، مشيت فيها. ويلي ويلي ويلي، هزني الواد، صفق عليا الحوت DJ Snape. قلت له غير بكثر ملي كنهضر بالخف مشات لي الكلكه، مشات لي snake، قلت Snape. Voilà صافي. ايوا واخا، كنعتذر اسيدي، كنعتذر لكم، غفروا لي يا اخوان، سامحوني على هاد الغلطه، sinon ما غنمشيش للجنه. اويلي ربي السلامه. وراه اطار الضحك والنشاط. زيد وحده. DJ Snake، voilà DJ Snake، ك ك ك ك ك ك. زيد وحده. ايوا زيد وحده. حرق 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 حرق، اشطح ارتاح اشطح ارتاح يا بابا، اشطح ارتاح اشطح ارتاح. ايوه ايوه. والله الا شو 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 شو، شو الناس اللي راهم دايرين بيه، كلش راه يصوروا كل شيء. هذا مشى، هذا مشى. تعرف ولا الرقصة هاد الرقصة هادي حصل على مليون vues. Voilà مليون واحد شاف له هاد الرقصة ديالو، وهاد المليون غادي يكتشفوا القناة ديالو. وعنده يعني بزاف ديال هاد les styles هادو، يعني كيدير رقصات les performances على الاغاني، وشاب يعني كيرقص مزيان. Voilà صراحة في المستوى يعني. Voilà ايوا، وكنشوف واحد الحاجة هنايا اخوان ديالي مانيش عارف واش هي هاد. شوف يا اخوان ديالي، والله ما راني عارف واش هي هذيك. Game pression X ميكي، X ميكي روما X. Voilà واحد اللافتة، واحد ال panneau صغير وراه par terre، ها راكم تشوفوه لتحت. عند الديسكو مغرب. والديسكو مغرب صراحة ولات غادي يولي تحفة تحفة، غادي الناس تبقى تجي تزورو، راهم يزوروه، اللي راه في الجزيرة يجي يزورو. جوج ثلاثة عاود. واحد جوج ثلاثة عاود، واحد زوج ثلاثة عاود، واحد زوج ثلاثة عاود. ايوا اطلق البارود. جوج ثلاثة عاود، واحد جوج ثلاثة عاود، واحد جوج. يعطيك الصحة، تبارك الله عليك، يعطيك الصحة. هذه في خاطر الشاب خالد، في خاطر الشاب خالد يا اخوان ديالي. الصوت ديال الشاب خالد مانيش عارف بالضبط واش هو ولا ماشي هو. المهم خالد غير تسمعوه الصوت ديالو voilà مبوبع واعر طاق مجهد. Voilà حتى هو السفير ديال الجزائر في العالمية، لان الشاب خالد هو السفير اغنية الراي في العالم. Voilà باش نكونوا واضحين، باش نكونوا واضحين، ما غاديش نقولوا دي جي باش ما نكذبوش على رواحنا. DJ Snake voilà DJ، هذاك DJ c'est un DJ. اما الراي le roi du raï، واللي انه قدر يوصل الراي في الثمانينات والتسعينات العالمية، وافلام امريكية Element Sixième Élément ديال بروس ويليس تفرجت له هنا، داروا فيها عايشه يمكن لا داروا فيها واحد ال disque ديال peut-être عايشه ولا ما voilà. تفرجت انا فيلم ديال بروس ويليس ديال Sixième Élément، ودخلوا في الفيلم ال disque يعني ديال science-fiction، دخلوا ديال الشاب خالد. الشاب خالد voilà وصل الاغنية في الثمانينات التسعينات الامريكان. Oui ما كان لا يوتيوب لا انستغرام لا هادي لا هادي، الناس اللي قدروا يوصلوا تعرفوا ولا وصلوها في ال bateau. ما دروك غير يوتيوب شنطنها هي تسلق ليها حتى هي. Voilà كون يعني المغنيين خالد ومامي وحسني ومحمد لامين هادو كون كانوا في العصر ديالنا دروك ماشي يحققوا الملايين ديال les vues. فيس راهم كيحققوها. والله يرحمو الحسني راه ميت الله يرحمو ويوسع عليه، وراه ماشي كيحقق الملايين اللي على الساعة les disques ديالو كيتصنتوا لهم يعني، وحنا كذلك كنتصنتوا لهم. Voilà ما الانسان ما يكذبش على روحه. Voilà كل دولة وعندها ال السفراء ديالها، وكل دولة وعندها الناس ديالها، وكل دولة وعندها ثقافتها، وكل دولة وعندها اللي يوصلها. voilà، ما نخلطوش الاخوان ديالنا، ما نخلطوش شعبان مع رمضان ونبقاو نقولوا حنايا le meilleur في le monde. ما كاينش le meilleur في le monde، كل دولة عندها meilleur ديالها. فرقه مثلا فرقه ديال الكره ولا ديال ال basket ولا اي فرقه يعني كنلعبوا، يعني مثلا ال foot راه 11 لاعب هما اللي حققوا انجاز، راه ماشي لاعب واحد. انا كنعرفوا كيكون لاعب واحد، مثلا ميسي، انا جبت لكم مثال ميسي مثلا في المنتخب او في برشلونة ولا كان قبل او في باريس سان جيرمان حاليا، راه ماشي هو اللي كيجيب النتيجة ولا كيجيب الاهداف، ما يمكنش، sinon غيمشي يلعب بوحدو، يدخل غير بوحدو contre 11. non، كيكون voilà كل واحد وعنده دور ديالو، وهكا الدول كل واحد وعنده دور ديالو. اما القلوب الضعيفة والقلوب المنحوسه والقلوب هذا اللي كيقول لك حنا قارة وحنا ما نعرف وحنا ما يوصلنا حد وحنا، شوف انسان، نحترموا البلدان ونحترموا الثقافات ديال البلدان ونحترموا ونكونوا تواضع، هذا هو كل شيء. من تواضع لله رفعه، الانسان غير تواضع الله يرفعك، قسما بالله تواضع تواضع. وفي الاخير الانسان راه ما غتنفعك حتى حاجة مع الله سبحانه وتعالى الا الاعمال ديالك، تكون بالقلب ديالك والصادقه، وتكون مخلص وما تكونش دير العيب مع الناس وما تهضرش وما تقطعش، هذا هو الاهم. وحنا الموسيقى هي اللي كتجمعنا، voilà الموسيقى، الانسان الموسيقى اللي كتكون فيها تجمع الشعوب، اما وطنية او دولية او قارية او عالمية، المهم ما يهمنيش، voilà ما يهمني لا هذا لا هذا، انه كيجمع، voilà الناس كلشي كتفرج، هذا هو المهم. وشكرا وسمحوا لي على هذا الخطاب هذا، وحاولت غير نتقاسم معكم يعني الصواح اللي في قلبنا، voilà الصواح اللي في القلب ديالي. انا كنتكلم بعفويه وكنتقاسم معكم اي حاجة، voilà ما كنديرش الفلتر ولا نتملق ولا نبنتر ولا هذه وهذه، كنقول مسائل كيما راها. voilà النهار اللي غادي ندير فيديو على شي شخص اخر من دولة اخرى غادي نتكلم عليه وغادي نمدحو، لحقاش يستاهل. اي واحد وصل لواحد ال niveau يستاهل اننا نمدحوه ونقولوا له كلمة طيبة. هذه هو الكلمة الطيبة، voilà ونختموها بكلمه طيبة. الاخوان ديالي تحياتي، السلام عليكم.